الإمارات إصلاحات قانونية تلغي تجريم استهلاك الكحول وممارسة الجنس، وتتخذ موقفا أكثر صرامة بشأن جرائم الشرف. تتجه دولة الإمارات العربية المتحدة من خلال محاكمها نحو اتخاذ موقف أكثر صرامة بشأن ما يسمى بجرائم الشرف، والتي تشمل قتل النساء اللاتي يخالفن قواعد السلوك الجنسي المحافظة، حيث تم إلغاء البنود القانونية التي تسمح للقضاة بإصدار أحكام مخففة في مثل هذه القضايا والتعامل معها مثل أي جريمة قتل أخرى. وتقول جماعات حقوق الإنسان إن آلاف النساء والفتيات يقتلن في جميع أنحاء الشرق الأوسط وجنوب آسيا كل عام على أيدي أفراد أسرهن الغاضبين من الضرر الذي يلحق بشرفهم. إصلاحات قانونية بديلة للتشريعات الإسلامية تشمل الميراث. الإصلاحات الجديدة ستمكن الإماراتيين أيضا من اختيار قوانين الميراث لاستخدامها في كل حالة، بدلا من التشريعات المبنية على الشريعة الإسلامية. وتنظم تسويات الميراث والطلاق وفقا للشريعة في الإمارات ودول الخليج العربي، على الرغم من أن المغتربين يشكلون غالبية السكان، بما في ذلك إمارة دبي المركز المالي والتجاري للدولة. الدوافع وراء تغيير القوانين. تأتي الإصلاحات القانونية في إطار الجهود لتطوير البيئة التشريعية في البلاد وضمان توافقها مع تعددية الثقافات وترسيخ مبادئ التسامح. وستلغي الإمارات أيضا تجريم بعض الأفعال التي لا تسبب ضررا للآخرين، كاستهلاك الكحول وممارسة الجنس بالتراضي خارج الزواج، مع منح الصلاحية للادعاء والقضاء تحديد هذه الأفعال. هل تؤيد التوجه الإماراتي نحو إلغاء القانون الذي يمنح العذر المخفف في جرائم الشرف؟ شاركنا برأيك.